شقة. هون عنا 6 غرف وصالة. هاي الخزنات كلياتهم. حمام، عنا المطبخ الأول. مطبخ هون عنا طبعا بالمطبخ كمان عنا بلكون، بلكونة إطلالة مفتوحة. شقة كبيرة كتير، تصلح لعائلات كبيرة. الصالة، الصالة عنا طبعا هون مع بلكون كبير، ممكن تصير غرفة طعام. صالة كبيرة كتير. طبعا هون هاي قسم ممكن يصير المخزن، حتى الغسالة، الملابس. عنا هون غرفة، هاي الغرفة طبعا مطلع على البلكون. عنا غرفة أولى ماستر هون، هاي الغرف الماستر. وهاي الحمام. هاي غرفة 2. هاي طبعا يعني طبعا عنا هون 3 غرف وحمامات. الغرفة الأولى ماستر، طبعا حمام الأول، غرفة كبيرة مع تراس كتير كبير هو موجود، تراس ضخم كبير. طبعا هالتراس بلكونة. هاي هون عنا جبل أولوداغ، شوفوا هاي هون شارع مشهور كله تسوق وخدمات تحت هذا الشارع، خدمات ماركت، جمعيات، كل شي متوفر فيه. هون هاي هون عنا بلكونة، تراس كبير. الطرف الثاني طلالة هون، هون قسم شو عم شوف، طلالة رائعة ما فيها كشف. الشارع تحت. طبعا عنا هون غرفة، هون كبيرة، غرفة كبيرة ممكن تكون صالة يعني. طبعا عنا هون غرفة تانية، صار 3 غرف فوق مع بلكون. بلكون مع إطلالة. حمام الرئيسي، طبعا هون حمام الرئيسي، دوش. طبعا هون تسوق، خدمات، كل شي، ماركت، مشي على الأقدام موجودة لتحت، جمعيات، كل شي تحتاجه العائلة تحت، كافيات.